مؤخرا الراب المغربي شهد بزاف ديال البلانات اللي واقعين فيه ما بين تراكات والحماق اللي واقع، ولكن حنا عندنا اليوم وفي الحلقات ديالنا كنركزوا على واحد جوج روابا معروفين بالبيفات اللي واقعين بيناتهم، روابا اللي هما الفردة والمورفين. so جيت في هذا الفيديو ماشي على حساب شي نفهمو شي حاجة ولا كدا، ولكن في هذا الفيديو كما شفنا في ال miniature واش ال track ديال الفردة عيانه الدراري. بزاف الدراري ديال الناس قالوا ان ال track الفردة عيان وحامض ما فيه ما يتشاف. فاليوم الدراري نديرو واحد ال review، ماشي review بحال اللي كتعرفوا الدراري، واحد ال review عادية اللي غادي نشوفو فيها فقط الاشياء داكشي العادي ديالهم الدراري، لانه الفيديوهات الدراري يوليو طوالين. فلهذا كان قبل الدراري ما نبداو ال review ديالنا كنتمنى كلشي الدراري يهبط دابا يدير واحد like subscribe. الدراري لا للاسف قناة الدراري كتمر من واحد الفترة اللي هي فترة ضعف الدراري، ماشي بحال اللي كنا بدينا في الاول كان الاسهم طالعين، دابا الاسهم راه هابطين الدراري. فلهذا كنتمنى كلشي يهبط يدير واحد like subscribe. ما نطولش عليكم الدراري، نبداو مور ال intro. so الدراري اول حاجة غادي نشوفوها هي غادي نجبدو ديك اللعيبات، دوك البلانات او ستارة اللي كلاشا فيهم الفردة والمورفين ديال بصح. so الدراري ما نطولوش الهضرة، نبداو دابا ال review ديالنا العالمية. عاوتاني سير حاط جو ستور كيندريك لامار، واجي عندي نعطيك front kick ديال بدار، ماشي ديال communication هاد البشر، عندي les fonds كتر من سكان خطر. سطر عادي يبان لك، ولكن كيهز بزاف ديال المعاني على les fans ديال الفردة. هنا كيقول المورفين انه عنده بزاف ديال les fans، كما كتعرفوا الفردة عنده 2 مليون على منصة يوتيوب. كما كتعرفوا اصلا les fans ديال الفردة منهم بزاف الدراري، راكم عارفين الفردة و les fans ديالو راكم تما. هما الدراري هنا قالوا انني عندي بزاف ديال les fans، يعني بلا ما تهضر عندي الحراده كدا لعبة الدراري. سطر مزيان. so الدراري نكملو. خونا فوساج شد معايا الطريق عاد هذا عقل virage، بغي يغلط صوتو وينقصو ال courage، ميسي دراب تكذوب ميراج، شبلك كي جاك دوركا كازيمودو، سمعتي سميتي ترونتي تنقطتي لودو، انسيت انت agnostique فلسفة بودا، فضرب من بودا ايامك معدودة، ديك الشهرة في بلاد فين ما كاينش الابداع، شي ناجح غاب نقيل وما كاينش الاقناع، شي دربي مسرحية من الجمهور راه كيبدا، خاصو كروسة وحمار باش يشد الايقاع، خليهم كيألفو قصص واكاذيب، سبع مورا الميكرو في street راه اليف، غنغتصبك ونبدلو الاساليب، وليد كي معايا غادي يبان بريء، جاي بسرعة الفتح نعرف بسرعة البرق، اللي كان باغي فيه دابا ولا باغي لصق، اللي صبني ب cagoule واللي قال عليا بلق، اللي مرعود وما قالش يقول الحق، موراك والله حصة نعاود ليك rattrapage، حرادة شايعين المرا في zéro طاك، كل ما زدتي خطوة تلقاني فايتك ب des étages، كي صلاح الشاد جيت نعلمك ال pilotage، عارفك ضعيف من الداخل وكدير ال camouflage، رابيتي ما تسبيريش كبرينا بلا carénage، عندي الضربة دميكازا عندك ضربة pilote. واحد السطر الدراري غادي يقول له انك كدا جبد له كازيمو كطروا، يعني كيهضر له على كازيمو كطروا، يعني ما غادي تكلاشيني، قال له ما غادي تحط clash كازيمو كطروا. غادي نجاوبك الدراري، وحد الان حنا كنتسناو كازيمو كطروا من عند المورفين. so الدراري عاوتاني في واحد السطر غادي يجبد له يقول له zéro tac. كيفاش zéro tac؟ هي zéro حيت فهمتي، يقول له zéro كدا علاش يعني tac يعني به الحي c'est فهمتي ال plan ديال انني كنطاكيك باش ترد لي ال tac، فهاديك راه كتعتبر. so نكملو الدراري بلا هضره بزاف هاكا. so دابا مشى ليا ال record ولكن هانيه. المهم قال له في واحد 6 سطور مثلا اللي استنتجت من داكشي كله، هضر عليه قال له الحمحمين الحراده الشايعين، هضر له على les fans ديال الفرده، قارن les fans الفرده مع المورفين، وجبد له واحد السطر قال له دوك الحركات. شنو كاين دوك الحركات الدراري؟ كيعني بهم ال feat اللي دار المورفين مع الجنة الدراري، فين تما الدراري بدا كاس كيدير حركات، ماشي حركات الدراري ولكن ضروري الدراري، حيت راه feat راه يكون ضروري ما كيدير هكاك لعيبات، زعما راني راه feat الدراري وكيبقى feat. فلهذا المهم الدراري لكم واسع النظر، نتوما كما كتشوفوا الدراري، انا الصراحة الدراري جاتني عاديه، نتوما. شي كتقولوا. so اخر حاجة الدراري نقولوا التقييم ديالنا. التقييم ديال هاد الدراري هو 8 او 7 من 10 الدراري. علاش؟ لانه الفرده الدراري غيب علينا واحد الوقت، اييه c'est vrai غيب، ولكن الدراري كما كتعرفوا public الدراري كما شرحنا لكم الدراري السخط الرضا وحق الربا الدراري السخط الرضا. المهم الدراري كنا كنتسناو شي حاجة ما اكثر من الفرده باش تنوض بالباله، بحال ال track الفرده اللي خرج ديال سبونو الى الدراري. هذاك ال track باش نجيو من التالي track واعر، خلا واحد البصمة ديالو، لا هو هذا ال track ديال بيرو الدراري. المهم راكم تما الدراري لكم واسع النظر، وان شاء الله الدراري غدا غيكون فيديو على المنتخب المغربي. ما عليك الا عجبك الفيديو، ما عليك الا دير واحد like subscribe الدراري، وتخلي لي commentaire فيه مكتوب مربوحه باش نعرف كدراري كملتي الفيديو التالي. مربوحه حيتاش غدا ان شاء الله تكون مربوحه. الا بغيتوني نكمل. المهم الدراري كان معكم بيباس، peace.